عليكم حبايبي ديالي، كيف نتوما؟ مزيانين بخير؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. على خير الاخوه، تبارك الله عليكم، كلشي مزيان. غايبة ما عندكم، ما عندنا ما نعملوا، اللي عطا الله هو هذا. سمحوا لنا وصافي مع العطلة وراس العام داز والناس سنة سعيده، وكنا حتى حنا كنحتفلوا. فين مشينا؟ في المزار. مشينا حتى شي موطع. مشينا فين؟ حنا عندنا تطوان طنجه، اللي عطا الله هو هذا. المهم الاخوان، المفاجاة هذه ماشي ديالي، هذه ديال رزقك هذا. صحة رزقي وراحة. هو رزقك. رزقنا بجوج. رزقنا واحد. هاي داك الاخوان. حنا اخوتي ما عندنا لا مداونه، ما عندنا لا رزقك لا رزقي، لا ديالي لا ديالك. ماشي. صافي وقفت عليه كيعطيني، وقف عليا كنعطي، وحنا مع بعضياتنا. حنا بحال صافي. السلم، هذاك يوقف على هذا، مرة انا سلم مرة هي سلم هذاك. والله الا. شتي هذيك. الحمد لله. هذا هو الربح، ما عندنا غلط. وديك الشيء شوف اللي قال هذاك، اذا كانت النية صافية، الزوج الصالح مع الزوجة الصالحة والعائلة مزيانه، والله الحمد ما تخافوا لله. مع شي حاجة. عقلينا وين الغدار كيبدا يقول انا نتزوج والمراة ديري. ما كتبقى ما كتخلي له هاه. صافي مرت سي محمد هذيك، عارفه مرت سي محمد؟ مرت سي محمد. مرت سي يا هذه. المهم الاخوان، هذه اخبارك كان عيد فاطمة الزهراء، كنشوفها تبارك الله خير. ما شاء الله. هنايا والله الا شوفوا الاخوان، شوف هاد الارقام ما شاء كاملين الله. هنايا تبارك الله، وهذه فيها 20000 درهم. زعما شنو غادي تكون هنايا كاملة 20000؟ لا ماشي كاملة. يا أنا عارفة. ماشي كاملة. لا اجل لميا. المهم عارفه ماشي كاملة. اللي هنايا تبارك الله. بالحق تخاتو توقعوا. توقعوا. توقعوا شحال غادي يكون المبلغ. لا، لا، واللي قولوا. جابها صحيحه. راه شوف لك بعدا فوقاش كان عندك التاريخ هذا. شو هذه فيها التاريخ نهار 20/7/2024، يعني 7 8 9 10 11 12، هذا واحد يعني 6 شهور. 7 شهور. لا لا واش شهر 7؟ 20/7. 20/7 8 9 10 11 12 1، هذا واحد يعني قول 6 شهور على الراس. 6 شهور. هذه كانت عند فاطمة الزهراء غير هنايا في المحل، اللهم بارك. ملي كانت ما كتبغيش شي كان نقول واحد لكم. التحدي. واحد التحدي، ملي ما كتبغيش تشطر مع شي واحد، ما كتبغيش تزولو شي 100 درهم اللي كيخلصها كتقول والو انا نحيدها عيديها لي وانا نخبع انايا عندي الكانسيه هيدا ولا داكشي. لا لا المعاملة الطيبة. المهم الاخوان، هذه عندكم بها واحد المفاجاة ان شاء الله يا سيدي ربي، غادي تعمل بها شي حاجة. رزقك هذا بصحتك، صحة وراحة. فاش وانا كتفكر زعما؟ متحمسة متحمسة. فتحة. زعما دابا قولوا لي نتوما واش غادي تخيلوا شنو غادي نعمل مثلا انا بهذه الكانسيه، والاجابة وتوقعوا شحال صحيحه يطلع فيها. غادي نعملوا dédicace في الفيديو اللي ماجي، إن شاء الله. وتوقعوا شحال غادي تكون فيها. تينا شحال كتقول؟ انا كنقول تما شي 14000 درهم، شي مليون و400 على ما اظن. حسبتي؟ لا والله ما حسبت، يعني شفت شي علامات ما باقي ما ضربتش. تينا شحال كتقول انا جات؟ تينا؟ المهم انا والله ما عارفه. صافي ما عليهاش. المهم هذا رزقك وغادي تعمل به واحد المفاجأة. شنو هي غادي تكون هذه المفاجأة؟ الله اعلم. مولا الرزاق هو اللي غادي يقول او لا. المهم شي حاجة هنايا وشي مفاجأة كاينة حلالا طيبة. كنتمنى ربي يوفقنا للخير والله العظيم. انا إن شاء الله. فتحة وانا متحمسة متحمسة بزاف وفرحانة، وما كرهتش كاملين تعملوا هادي، حيت بصح غادي توقفوا عليها. ماشي غير وبصح تعملوا هادي، خصكم تعملوا هادي ويكون عندكم هدف ويكون عندكم هادو. لا شوف، شنو انا هذا؟ كنهضر مع الناس اللي خدامين. والله اختي كنتي خدامه في بيع وشرا، كتبيع الحوايج، كتعمل شي حاجة، غير زعم الا ما عملتيش هادي. انا دابا شحال وانا كنبيع، اجي قول لي عطيني واحد 2000 درهم ولا عندك 3000 درهم في الدار، غنقول لك والله ما عندي. اللي جا مشى. بالحق اللي جا مشى، يعني كتدخل كتخرج. بالحق ملي كتعمل هادي قدامك اللي كتبيع شي بياسه كتصيفطها صافي، ماشي كتعمل هيدا وهيدا، فهمتي؟ كاين واحد النهار غتبيع فيه، واحد النهار ما غادي تبيع شي. بالحق انا متحمسة. اجي نبداو. انا نفتح، يلا بسم الله. انا نفتح ولا تفتح؟ لا لا بحال بحال. قلنا لكم قبيلة احنا بحال بحال. بحال بحال. شوف عرفتي كيفاش غتفتح هيدا. هيدا باش وجدين. وجدين المقاس. هيدا كنشوفهم كيف فتحوا. شتيتو بشتيتو صافي. قلع باش ما ايوا حيت عندها السنان شفتي. شتيتو بشتيتو. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد. وهرسيها. شري وحده جديدة. شوف ها انتم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوف. غا الزرق هنايا. اجي نجلسوها فينا ونخويو في الارض. بسم الله ما شاء الله. هنا ما يتحسبوش. ما يتحسبوش. اجي لهنا. بسم الله. بسم الله بسم الله. نربع عليها محمد. ربع على رزقك. نربع عليها يا قال لك رزقوه رزقك قبطو وانت واقف. ياك. طلق له وانت جالس. كاينه ولا بسم لا؟ الله بسم الله. يلا تشو غادي نحسبوهم بالحق، حسبوا معانا صافي. بسم الله ما شاء الله. انا نحسب الزوره قلت وانا نحسب الحومه. بسم الله بسم الله. اتينا الزرق. انا نحسب الزوره. شوف شوف العين هذه 20,000 مجموعة مرة واحدة. بسم الله بسم الله. هذوك ديالي. هذوك ديالي انا تا انا كنحشم. بسم الله. زعما وحسبه الا جبتها انا صحيحه دبر عليا بشي 200 درهم. 200 درهم طلبتي غير 200 درهم. بارك علينا ولا جاتك صح. والله الاخوان الا ما عملتو شي هيدا والله ما تجمعوا شي حاجة. وانا فرحانة فرحانة بزاف حيت غادي نفتح هاد الكنصيه هادي. علاش غادي نفتحها؟ حيت عندي واحد الغرض، وديك الغرض مهم وبزاف. خد ديك ماشي مهمة غادي نفتحها شي، غادي نخليها ونزيد بالحق. جا وقتها جا وقتها والله الا يعني 7 شهور ما شاء الله والحمد لله. 6 شهور 6 شهور 6 شهور 6 شهور. هادو جوج 2000، احنا وصلنا ل 2000. تقول لهم شي خليهم يحسبوا، انا ما كنحسبش ان شاء الله كنجمع. ان شاء الله كتعوض. ان شاء الله كنعوض. ماشي جلسه عمد. هادي خصك تجلس عليهم، هادو دمرت عليهم انا جات. هادي الحاجة سبحان الله العظيم ملي كتدمر على شي حاجة راه كتجي الحلاوة ديالها. واش فهمتي؟ كتفرحان انا فرحان حق ربي الحبيب الله على النعمة. الحمد لله يا ربي حمدتك وشكرتك. ملي كتجبروا معايا حق ربي الحبيب. صافي عاود غادي نلصقها ونعاودها ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. عاود السخانه وكنبيع والدنيا بحال هكا. الحمد لله الحمد لله. انا وصلت هنايا 400. تبارك الله. وصلت 400 ما شاء الله. 4000 وصلت. واش حسبوا معنا حسبوا معنا. شنو نقصكم ها؟ انا ما كنبين لهمش ياك. كاين شي وحده كتحسب لك ها كيف كل ما كتهزها كتقول ها 6 ها 6 ها 7 فاطمة الزهراء ها 8. هي وياهم معروفين شحالهم قدامهم. يا ربي يكون ديك المبلغ اللي خصني انا عامله الحساب 1500 من قلت لهم مليون ونص. زعما خصك تكون عندك مليون ونص. خصني تكون عندي ضروري. ياه. يكون محال. كاينه وقيله. لا والو. كاينه شي. لا والو. علاش لا والو؟ مالك كتحطمني؟ باص. لا لا مليون ونص ما تماش. عندك 800 ورقات. ها؟ 100. شكون حسبهم؟ وصلاتهم ولا باقي؟ انا والله ما حسبتهم. لا محال. بصح. انا ما كنظنش يا فاطمة. شحال تكون ديك مليون و300؟ انا قلت وقيله مليون و400. 3 4 5. انا ساليت. والله ما خسارة حق الله تعالى. شوف هادوما واخا عرقت عليهم وجمعتهم وانا فرحانة دابا. ما عرفتش قولوا لي تخيلوا نتوما انا شنو غادي نعمل بهاد الفلوس وشنو الغرض ديالي منه. يلا قولوا لي. تركيا. لا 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 بسم الله. لا ماشي ديك الناس اللي كيجمعوا الفلوس ويمشيو يديهم لتركيا، حنا كنخليو رزقنا في بلادنا. لازم في تركيا ستوريات. كيف حطيشة دابا تجي وقتها. باقي ما وصلناش لتركيا حنا. شوف ها واحد ها واحد الاخوان ها 1000 ها 2000 اللهم بارك وزيد في ذلك. امين امين. انا نبط وحده عندي فوق وصافي. لا سير اختي سير. دابا كنت تجبر شي وحده هيدا في الشارع ولا شي واحد ديك اللي كيفرشوا في الارض يكونوا كيبيعوا الفلوس بحال هيدا. شوف هي على كل ساعة عامله. خصني نعرف اختي فين هي فين ماشية. بسم الله. شحال تما محمد؟ جبتي لي القلق اصاحبي. علاش؟ والله الا جبتي لي القلق. سبقتك. واش سبقتك؟ ما نعرف. مزيان. انا نعاود. كنحساب. كمشي ما كيبغيوش. جيبوا بلانشا عيد الشعر. ما كانتش دار الكاميرا شاعله كتسيب شي 1000 درهم في هادشي. هيدا واحد المرة في العيد عملت لهم العيال 2000 فرانك 2000 فرانك. شبرت مريم انا طالقه الكاميرا، تخيل عملت ما كنشوفش في مريم. كنشوف العائلة كنهضر معاه، عملت المحل فيه فرانك ترن ولقطوها في كاميرا، عملت لها في فرانك ها وداتها، وعرفتي بقاو في التعاليق في انستغرام مولات المصاصه بدات 20 درهم الساعة بحق رداتها. شحال تما عندك الرجال؟ 7000. 1 2 3 4 5 6 7 8000 8000 9000 10 مليون و200. فاطمة الزهراء عندك صح 7000. زيد شبار. 50 درهم. ها اش كتعاود لهم ما تعاود لهم؟ قول هربان يا صاحبي هاد الفلوس. ها والله الا هاربين فلوس هاربين. شحال 7000 8000 9000 10000 مليون و200. صافي تبارك الله، حضر فيهم بركة. زعلانة كنت كنقول عندي مليون ونص. اذا كيكذبوا ديك الارقام اللي تما بالحق، لا الارقام اللي تما كيكذبوا. 50 60 65 هي شحال؟ 1,265,000 فرنك. 1,265,000. تبارك الله تبارك الله، ماشي سهلة. 12600 درهم. 12000 وجمع الوقفة 100 درهم. مليون 5000 درهم و 15 فرنك. 1,005,000 ريال. شحال هنا الاخوان؟ الحمد لله الحمد لله الحمد لله. وشفتي؟ 15 شهر. 6 شهور، 6 شهور لاصقه. عاد ما بقيتش كنزل فيها. شحال والله شحال ما كنتش انا كملت عليها. الله يعينك. ايوا الاخوان ونرجع الوقفة. شنو غادي نعمل بهاد الفلوس هادوما؟ يخلي لي بس الاوك. قول لهم شنو اللي بغيتو نعمل بيهم، قول لهم شنو اللي بغيت نعمل بيهم. لا انا ناوية بلا ما نكذب عليهم، انا ناوية. هي منية يا محمد، منويه منيه هي. انا منيه ناوية. شنو غادي نعمل بيهم؟ اللي جابها صحيحه يخليها لي في التعاليق، وغادي نعمل له شي cadeau. ديالاش ديك 15 ديك 150 درهم اللي زايدة ولا في 650 درهم؟ ومالك يستاهلوا كل خير المتتبعين ديالي. رزقك الصحة والراحة، دعيو التيسير الاخوان. الله يجيب التيسير. عندكم ما تخليو لي شي تعاليق. لا كون هاني بالصحة والراحة. بنادم اللي كيفكر ها 6 شهور جاب الله التيسير، خد هاد الفليسات ديالها، حنا 200 درهم، حنا 300، حنا 500. بالحق تو غير باش تعرفوا الاخوان واحد الحاجة، انا قلت لك تجيني عندي دابا تقول لي عطيني شي 200 ولا 300، نقول لك والله ما عندي. بالحق الا ما عملتي شي هايده ما تجيوش تقولوا لا نعرف شكون باش يجي عندي. الا ما عملتو شي هايده ما غادي تجمعوا شي فلوس. هذه هي الطريقة الوحيدة اللي غادي تقدر. كنهضر مع الناس اللي خدامه، اما الناس مساكن اللي ما خداماش الله يحسن العون، ان شاء الله كتقاتل مع المصروف مع البوطازادات مع الكرا، الله يحسن العون كل واحد. بالحق اما اختي كنتي خدامه عندك المشروع ديالك ولا كتخلص عندك شهرية كتخلص غير 2000 درهم ولا 1500 درهم، نهز منها غير 300 درهم في الشهر، يعني غادي تجبرها. واش فهمتوا؟ ايوا هذا ما كانوا وصافي، هادشي اللي كان. ودابا خاي محمد نوريو المتتبعين ديالنا شنو عندنا. شوفوا هاد العباية ما شاء الله كتحمق، qualité ديالها مزيونه. قالت لك عمتو ما تعطاشي واش كلشي العباية فنه كتحمق كيف تنون اخوتي. كاينه هاد الموديل هذا. هادي بشحال اختي مزور؟ هادي 600 درهم وهذه 650 درهم. المهم بما انه بقاونا كمية جد محدودة غادي نعمل لكم العبايات 600 درهم، اللي كانت 650 غير 600 درهم صافي. كاينه سريع سريع سريع. كاينه هذه كتجي over، كتجي مزيونه. هذه لويس فيتو ياك. لويس فيتو كتجي عندها الكتيفات من هنايا، كيجي الشال ديالها تا هو مرصع 400 درهم. كاينه هذه مزيونه qualité فنه كتحمق، اللي كتباع 700 درهم 500 درهم فقط. كتباع في اماكن اخرى شحال محمد؟ 700 درهم. مع فاطمة محمد غير 500 درهم البنات. بحق شوفوا les qualités والله العظيم الا qualité مزيون بزاف. شوفوا هنايا كيفاش مرصعه بالحجر، يعني شي حاجة مزيونه. داكشي اللي باقي لك العبايات ياك. داكشي اللي باقي شي كمية قليله وصافي. هاد العباية هادي شوفوا لي هاد العباية كتحمق. كتجي فين هذه ال taille كبيرة البنات، هادو ما طاروا بهم ما بقاوش، باقيين فيهم جوج ولا ثلاثة بياسات. الثمن ديالهم اللي كان 700 درهم دابا غير 600 درهم، ومزيونه غير دابا ما مبلانشياشي وصافي، خصها plancha صافي. هادوما هادي اللي كانت ب 600 درهم غير 550 درهم، بقات فيها جوج بياسات. دابا الجديد داخل. دابا الجديد. لا، من عندنا عاوتاني. هذه يا بنات اللي لابسه كانت 280 درهم غير 250 درهم. كاين فيها هذا الموديل هذا، وكاين حتى هذا اللي مطبوع 260 درهم، هذا 250 درهم. كسيوه اللي كتجي classe de classe، كتحمق، خريجة مزيونه. هذه اللبسه ديالها مزيونه، كتجي فنه البنات. الثوب ديالها شانيل ومخدومه على اليد، الثمن ديالها 330 درهم، ثمن جد مناسب. هادو ما معروفين كيعملوا يا غير الكابا ديالهم كتعمل 300 درهم. هذيك كسوه حتى نلقى فيها الطول متر 42 بديك الثمن. عندنا حتى الهوته اختي، حتى الناس اللي ما كيقدرش يشريو حاجة الثمن اللي غالي محمد. شوف كسوه اللي الثوب ديالها مزيون بزاف، الطارزه مطروزه ماشي مطبوعة. هذوك ما فيهمش داكشي اللي كاين. ها هما كيعاير. البنات. لا كاينين. واخا. شوف ها الوانات اللي كاينين، وكاين حتى الكحل، وكاين هاد الكسويه هادي كذلك في الابيض، وكاينه حتى هاد الكسوة هادي. شوفوا تبارك الله الناس اللي غليظة. ايما شوفوا هادي فنه حتى هادي بنات 160 درهم. هادي الناس 4 XL كبيرة. كاينه هادي 130 درهم. يعني عندنا المحل متنوع. هذوك قهويه. هادوما شوفوا بالحق شي حاجة فنه كتحمق. شوفوا لي ديدات ديالها. بالنسبة للجاليه ديالنا اللي دائما كتكون معنا، شوفوا لي الثوب ديالهم داير شتي وسخون، يعني هاد الثوب هذا دارج حتى هادي. شوفوا اللي عجبتها شي حاجة سكرينيها الواتساب، ها هو، ومرحبا بكم والف مرحبا. شوفوا خدمت هاد الشاندر هذا مخدوم على اليد الاخوان، يعني ماشي مشري ولا شي حاجة. ياويا هذا هذا ها هو ياويا، وبالطابع ملي تشوفوا الطابع ديال ياويا وعرف باللي ياويا وحاضر. شوفوا كيجي مزيون، كيجي من تحت الركبة وفيه الطايت. صافي مرحبا بكم. السروال ديالو، السروال هذاك ياك؟ عنده السروال ديالو، ها هو محمد. السروال ديالو مجموع. كونيو، ماشي بالجباده بالحق. مجموع، ها هو حتى مع كتر. صافي المهم حتى هنا غادي نقول لكم كاينين هادو ما دخلوا الناس اللي سقساونا على هذا البوردو، هذا كابوتشا مزيونه كتحمق، الثمن ديالها ان شاء الله دخلت. ها هو هذه مخدومة عاوده الاخوان، ها ياويا فين هو، ملي نشوفوا ياويا غادي نعرفوا بلي الخدمة ديالنا. المهم الثمن ديالها جد مناسب، 230 درهم اللي كتباع حتى 300 درهم في الاسواق. ملي كنقولوا الطاولة متر و15 يعني ما كنهضروش على بياسه عادية، فهمتوا؟ هذا ما كان الاخوان. مرحبا بكم والف مرحبا. صافي ياك محمد، الله يخلف، الله يجعل شي بركة. ودعيو معنا الاخوان يتكمل هادشي كلشي بخير وعلى خير. انا غير عملت لكم واحد الجولة بالنسبة للناس اللي كيتزادوا عندنا جدادين، مرحبا بهم والف مرحبا. والحمد لله هادشي اللي غادي نقول لكم. شكرا بزاف على les messages ديالكم، الله يكبر الله يرزقكم حتى نتوما بشي 1,265,000. 1,265,000. امين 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 يا ربي، امين. الله يرزق كل واحد يا محمد. دوزو بها رمضان، اللي خصها شي نيبيره تشريها، واللي خصها شي لابادوره والصفوف والشباكيه الحمد لله. العيد الكبير يرزق الله ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يسهل عليكم، الله يفرحكم كاملين. كندير معكم من القلب، الله يسهل على كل واحد. امين امين يا ربي. يلا تهلاو في راسكم، السلام عليكم.